هلو، شلونها ماما، زينة؟ لا تخافين لا تخافين، تعالي دخلي شوفيها. لا تخافين ماما، ما بيها شيء. زين خليني اوديك المستشفى. لا تخافين لا تنخبصين، قلت لك ما بيها شيء. ما تحتاج مستشفى، تعالي تعالي شوفيها، دخلي. لا تدخلين ماما لا تدخلين، أنا جاية جاية. أمك تستحي الظاهر، دخلي حبيبتي. عبالها راح يصيرون ضيوف ثقيلين علي. حبيبتي شلون قلبك؟ قعدي قعدي. تولي عينك. خير ايش بيك؟ ما بيها شيء ما بيها شيء. شرفك لا تسوين هاي الحركات، شكلك كلش متأذاية. خلي اوديك المستشفى. قلت لك ما بيها شيء. حجيب لكم شيء تشربوه. هلا وشونك؟ مشتاقت لك. ايش بيك؟ ايش بيه؟ مشتاقت لك. تعال تعال ادخل. شكرا. حطيتي شعرك وراي بيك.